غادي كنجمع اللي بان لي كومسا ما يبقاش يقول لي عندي الربل في الدار. دونك اي بياس كتدخلها كتلقى فيها شي حاجه مبلوله كتجمعها. دايوغ باقي ما ساليت الصالون سالي الصالون كنفيق دائما في اخر كذا لو فريمون كنفيق مع ديك 8 على 4 هكاك ولا شي حاجه. مي كنت كنبقى فريمون الصباح كامل وانا مزروبه ماشي مزروبه. المهم كتبقى ستريسي ان فيت. شنو ماشي غاديه كتبقى ستريسي كتبقى المهم ستريسي تو سامبلومون. دوكو وليت كنحاول انني نفيق شويه بكري وندير اللي بان لي قبالتي. ما عقلتش غادي يجمع مي بانت لي شي حاجه خاصها تجمع غادي تجمع سون ما تعطل. شنو وجهي مثلا مبوقه حاجه هي نفيق قبل ما يفيقوا البنات لانه الا مشينا فقنا قد عرفتي شي حاجه ما غتسول. دابا بغيت نطلق غير ماشين على وي نطلق هذا غير عندي ملات الكوزينه البارح نسيت ما طلقتهمش. يغير ومن بعد غادي نوجد الفطور. مي راه ماشي شي فطور يسحبكم يقولوا لي ليلى شاد الفطور هذا دا غير الفطور ديالنا عادي. فوالا 15 مينوت. لا فيسيل عامره بس غادي تاخذ مني تقريبا البارح صوبت واحد الكيك واخا حمرتو بزاف مي بون صراحه فوسه نقطع طريف الكيك لإيناس. ملاك كبيرهم في الصباح باش تفطر. انا جيت واش ناخذ كيك ولا ناخذ صافي جبدنا خاص الطبق يكون خدام تكون عندك بحال اون ليست نتاع لي نوت وندير هذه ما تنسى حتى شي حاجه. وجدوا لا بواطه تارتين ديال ايناس. الوغ ديجا انا وجدت الصراحه لا بعيد درت هنايا درت سالاد دو بات هي دي. دونك فيها لي بات جلبانه مايس تون مليحه وليفزار وشويه مايونيز وموطارد. دابا غنوجد لها داكشي ديالها كامل. دونك هذا باش تشربو تما pour le goûter. Donc صوبنا لي كوكيز وغاديهم معنا. ان فيت البنات وليت دايما كنحاول يكون عندي البسكوت ديال الدار هو اللي كدير معاه ليكول ولا ان كيك ولا دي كريب ولا شي حاجه كومسا ترونكيل. وغادي ناخذ خيزويه حتى هذه اميدي. المهم ايناس مبقاولهاش السنان دونك كنقطعها غير دويورات صغيورين. اي دونك سا لي في اون كولاسيون سين. وحده غتاخذ فيها ان ليغوم ولا ان فروي والاخرى غتاخذ فيها ان بسكوي ولا غتزيدها اميدي. ما خصنيش نشتا لها غير قرعه الماء. الوغ البنات حنا شتيو هادشي سا بري 10 مينوت هادشي مقربات ساهلين. انت ايناس واش دو بريفيرونس حاولوا توجدوا بالليل عشان الفطور راه غير جوج طريف نتاع الكيك حاطاه في الصينيه. وغادي نجي اون بتي كافي. الا بغيتوني نبقى شاده لكم النهار كامل وما نهضرش وما يكونش فيه النعاس خاصنا كريوه خاص نديرونجي لي راسي لا فيسيل. مي غادي نضيع فيها الوقت دابا نشوف الا بقى لي الوقت من بعد الساعه تقريبا ما بقاش سي با حتى ندخلو. شي نوبات تيكون عندي كنطيب مي التجربه مكاينش
التجربه كانت فاشله النهار الاول حيت شعلت عليه وتماكيت لانه من بعد دابا ملي كنسالي هادشي كنطلع وكنماكيي كنقادو الجي ايتو وصافي خليت 6 مجرات حقات بوغ فو دير كنت فريمون جامي بغيت الماكياج. يلا البارح قالوا لي دير لها البيكربونات دو صوديوم وداكشي دونك جو بونس جو في فير صافي جو بونس دونك مي دابا هاد النهار اون فيت فيو كو انه اليوم لاندي دونك فريمون نهار الحد كنحاول ندير بزاف ديال الحاجات اللي غادي يسهلوا عليا السيمانه. بحال شتي موجوده الفخور ودايره هنايا شتيو هاد لي بواط هادو سالاد دو بات بلا بيشاميل غراتان اي طيبت الماكله ديالنا ديال الليل اللي هي اليسا لي كريب فهمتيو. دونك فريمون المهم كنحاول نقص عليا شي حاجات اللي غادي نحسن فيهم في وسط السيمانه كنقصهم. البنات ابليكيت جوج حاجات شعري فازت دونك درت دابا ستيم بودي يسخن شويه دونك ابليكيت هذا الاول سي لو برايمر en fait qui atténue les signes de fatigue mais c'est presque وجهك عيان ودرت لو برونزور لوجهي دونك فريمون غنوريكم انا اللي خدمت مي سي شي حاجه في هاد لا كولور هادي شي باش كتعطي هاد اللون هنايا. و ابخي دابا غادي ندوز العينيه وفريمون العينيك خاصك جوج حاجات دونك خاصك كندير جوج حاجات كناخذ الكريون اي كريون نوار وكنجي وكنديرو هنايا فوق لا بوبي ندير شرطه هانتوما بحال اللي شفتيو وديك الشرطه كنجي وكن استومبيها بان بانسو اللي تيكون هكا فوالا ان بانسو اللي هكا بيزوتي اللي كان استومبي به الشرطه وفريمون كيجي زوين بزاف. شتو فاطمه كنديرو ايلاينر كنخدمو الكريون صافي. واهم حاجه هو خاص ان بون كو د ماسكارا فريمون الماسكارا تابليكي لانه هو اللي كيغيفيي لو روغار وما ديروش بحالي تقيسو هنايا وكنديرو شويه الماسكارا من تحت شويه راه بحال اللي شتيو عندي على باس حيت ان فيت ملي كيهبط هذا من التحت كيعطي بحال اللي عندك لسان من بعد هايلايت لان فريمون الهايلايت كيفيق لو روغار كيفيق لو تا كتبقاش كيعطيك ليك لوجيك تو سامبلومون ما فيهاش ان فيت نصوب شعري بستيم بود نزيد له الماء فين كاين كنشري له الماده مينيراليزي allonge-toi bébé, allonge-toi. Oupa. Inès. يلا بيبي ديالي. Alors je vous montre انا موجوده الحوايج نتاع السيمانه كامله. Va faire ta toilette. هاد اجي دير لي بيزو ماما دونك قلت لكم موجوده الحوايج تاع السيمانه كامله. ها ايناس ها ملاك دونك فريمون كوم سا ما نفكرش في الصباح وما نضيعش الوقت في التفكير اي سا سوف ايوا. Et alors en attendant que Malak تشرب البيبرون ديالها ايناس دي سا تواليت دونك انا غادي نمشي نبدل الحوايجي تو سامبلومون. وانتوما شوفوا فريمون راه شي ما درت حتى شي حاجه بزاف مي كيعطي بون ما بقيتش بحال وجهي نتاع قبيله. ولا ما تضحكوش عليا مي دائما كنلبس كل تقشيره في شكل ما كانوا مجموعين هما هادوك ما كانوش كنخليهم هكاك جو مونفو اي فوالا لا يبان لكم شويه اكثر. المهم ان اتوندون كو ايناس ومالك يساليو مالك مازال عايشه مع البيبرون. هلو بيبي هلو mon amour. Yalla Inès, qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? Tu as vu? Non, avant ça. Yalla. Yalla, range bien ton lit. Et ton cartable.
البيرو مروبل. سينون شو درت لهم ان فيت هاد لا كوموند هادي كانت عندي في بيت الناس كان فيها حوايج مالك دابا ها مروبله مي دايره لهم هنايا لي بتي بارفان ديالهم البوندويات وهنايا المقابط هادي راه كتكون فوق البيرو ما كتكونش هنايا فوالا. سينون نسرين ميرسي بوكو بور لي بارفان ديال لي في ايزادور دونك هذا وهذا نتاع موستيلا فريمون ريحتو زوينه هانتوما شوفوا حتى كونسومون ميرسي بوكو نسرين. Oh Bibou, coucou, ça va? Ça va Bibou? Au bout du miroir. Des habits qui vont être simples à enlever. Arrête. Mais ça c'est facile. Des choses qui sont très simples à enlever. Tiens. Pas quelque chose qui sert comme à la gym que tu m'as fait. La gym c'est les vendredis. Tiens. Oh, mais ça va ensemble. Mickey et Mickey. Je veux dire Minnie et Minnie. Exactement. Voilà. Et toi? Je présente Malek Bouclette. المهم خليت لها هاد النوبه شعرها يبس بوحدو اليغ ليبر. Piscine. Super ma chérie. Allô. Et elle a fait vite, il est 8h moins 10. الناس كتعلمت ابوسي. ها مالك كدير بوبو؟ Comme ça, مالك بوبو؟ عرفتي البنات كتعياو ما تبغيو تونتيسيبيو وكتنساو نسيت ما بلاستيفيتش الكتاب مالك هاد ايناس. اهم حاجه اللي تعلموا بناتكم الكبار يبدلوا لاكوش تاع خوتهم الصغار. دابا ايناس جالسه كدير لاكوش مالك انا كندير الكتاب. فوالا moi c'est ايناس سروال حبيبه بسيطه. quoi? السروال Oui. C'est ça. Oui. un petit passage للحمام دونك déodorant Nivea انا في راسكم اللي كنبدل نيفيا سي شورا و لو بارفان كو جادور هو هذا فلاور بومب نتاع فيكتور اندرولف هادو بجوج بهم ريحتهم فنه. ودابا بور لي ليفر غادي ندير جوست ان كريون الي هو اللي غندير دابا ابخي غادي يبان لي واش غادي نعكر ولا ما غاديش نعكر من الفوق. انا نعكر على حسب الكانه لا علاقه مع الحوايج. شنو القهوه اللي بقات كريون عرفتيني خطيتو. لا المهم نابوندونيو هاد الكريون هذا غادي النهار. المهم نديرو هذا النود. شوف المرايا شوف المرايا. غندير ان بوتي غلوس من الفوق. شو مالك حلا فما tu veux بغيتي؟ واو سي جولي. ايش هاي تي يلا مشينا. هوب لا نشدو المجوره وناخدو لا طاس. مخاصنيش ننسى لي ستيك ديالي. ايوا ديزولي غنكون دوختكم فهاد البحثه. سو ليتس جو. داك خليه مالك درتيها في لاطاس. ايوا صحه هذيك ليلي. شوف مالك واش غتبغي تاكل الطريق ديال الكيك ولا لا؟ يلا كوستو. ايناس فين الطايه تاع القرعه الماء ديالك؟ ما كايناش. Coucou, ça va? Alors moi je vais manger les petits déj et après je pars.
papa, maman. Et j'ai arraché 2 nouvelles dents. Attends. Ici. Et là, en Turquie, et en vacances. Et là, ça c'était un petit peu longtemps. Mais c'était pas en vacances. أنا أنشرت صبر. C'est ça que j'ai une moustache. J'ai fait toutes des moustaches à voler. ما كنتش كنجمع ناموسي في الصباح مي دابا وليت كنلقى وقت هاد النهار كان خاصني نبدل لي زور ما بدلتهمش في الويكاند. الحوايج ان فيت جو في ريان فو كاشي هما دوك هنايا مازال البيجامات اي تو مي اون جينيرال كنحطهم تما وهنايا لا فاليز حيت مسافره. دابا تعرفوا في لا فيديو اللي من بعد غتعرفوا فين مسافره ومع من وفوقاش وكيفاش. ودابا غنهبط نطلق التصوير وهادشي كامل باقي ما فطرت. الكيك ديالي باقي ما خديتو نلبس الباطي مي راه بلا كتحبها بالدار كتخرج. عرفتي وفدت شو غنسأل حاجه التليفون. البنات كنتو باقي ما تبعتوني في انستغرام تبعوني في انستغرام ديالي هو tout pour se faire belle. Tu vois voilà المهم كنبوستي دي فوتو دي ستوري هانتوما فين من هنا بيو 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 بيو. بعدك حبيبه بيبي. انا مازال مع طريقتي نبت شويه الطوموبيل غتشوفوا ديك الصبله العظيم نفسك ناس ملي كتشوفوني خارجه من الدار هازه في طاري حيت درت 20,000 حاجه عندك. يلا ديري بيزو ماما بيزو ماما بيزو بيسين بيسين. يلا انا غاديه صباح الخير نمشي ندير بيزو غير المالك غادي يديها باباها. عرفتي دابا البرد وانا فايقه حسيت ديك الهواء ضرب عليا بحال الصاعقه. المهم سور سو غندير لكم غرو بيزو ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. غادي يكون لو فلوغ فواياج نتاع هاد السفره اللي راني غاديه لها الا دات المونطاج هاد النهار حيت انا مسافره غدا ان شاء الله وباقي ما جمعت حتى شي حاجه. جو فو سويت اون اغريابل جورني. ولا كنتو باقي ما تابونيتيو لاشين ديالي سي لوكازيون تابوناو قولوا لي سكو فوز ان بونسي. اي سور سو جو فو دو غرو بيزو. Mais il fait pas froid. Demain il va pas faire froid. Demain il fait froid. Yalla بسلامة.